السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. نبداو الفيديو اليوم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. البنات، في الفيديو اللي كنت صورت فيه الشقق للبيع، بزاف د الكومونتيرات جاوني: عافاك اختي اكرام، فين جا هذا الموقع هذا؟ سمحوا لي انني تعطلت عليكم بزاف بزاف، لان عندي ال bébé صغير وبقيت ملهيه معاه. كنعتذر منكم. بالنسبة لهذا الموقع هذا البنات، كاين في الولفه، في التجزئة المساريه الحسنيه، قريب من الشيخ خليفه، المستشفى الكبير اللي فيه المستشفى وفيه كليه ديال الطب. البنات، هذا قريب لحي السلام وقريب لليمون وقريب للفردوس، وقلت لكم البنات قريب من ال marché ديال الولفه، ما بعيدش بزاف على ال marché ديال الولفه. والديور غزالين رائعين، الشقق غزالين، meublés رائعين. بعض منهم سولت انهم تباعوا، يعني باقي فيهم شقه ولا جوج، والبقية باقي البقاع وباقي بعض المباني كتبنى جدادين، باقي ما فيهمش، يعني باقي فيهم الشقق. الموقع زوين البنات، جا قلت لكم قريب مارجان ماركت وقريب كارفور صغير حتى هو، عملوا واحدة شيخ خليفه، يعني قريب من هاد المباني هذا بزاف، هاد حتى هو كارفور. وحتى اذا بغيتو مرجان الكبير قريب ليهم الحي الحسني. وبالنسبة هاد الموقع هذا قريب حتى المرجان كاليفورنيا، يعني ماشي بعيد بزاف بالطوموبيل. بالنسبة للبنات، ارقام تليفونات انا حاولت انني نصور لكم، لان انا صورت في العشية مع 6، كانوا بزاف ديال البيروات مسدودين، ولكن اللي محلولين اني صورتكم فيهم ارقام تليفونات. هذا النهار اللي صورت فيه هو النهار ديال العجاجيه البنات، ولكن قلت ضروري نصور البنات. درت دوره، دخلت من الشارع ديالي اللي وريتكم في الاول فكنسكن انا، وخرجت من الشارع الاخر اللي غتشوفوه دابا ان شاء الله يا ربي. المهم عملت عليهم دوره، وصراحة الله هذا الشارع هذا رائع وما فيهش الخوف، وزعما شارع راقي. انا تبا ساكنة تقريبا هنايا طالعه في 11 عام، في 12 عام طالعه، وصراحة الله زوين، ما عمري سمعت شي مشاكل فيه. شارع رائع، ورغم انهم هادو كانوا غير بقاع ارضية، يعني باقي ما تبناوشي، وحنا انا في التجزئة مسيره الحسنيه، في الموبلات اللي فيهم غير ثلاثة ديال الطبقات. وبالنسبة لهادو غزالين البنات، وبعض الديور كنت دخلت ليهم، ماشي هادو، هادو كانوا باقي كيتبناو، اللي حدا الشارع اللي نخرجوا فيه دابا شويه، راكم عاد تشوفوه في اخر ديال الفيديو. هادو كنت سولت فيهم، زوينين، وحتى ال design ديالهم رائع، واللي عجبني فيهم صراحة الله مجهزين مجهزين وتجهيز زوين، يعني التجهيز ديالهم زوين، بالنسبة للكوزينه، بالنسبة للحمام، بالنسبة للشومبرات، بالنسبة حتى الباركوات، من غير لو بغيتي تزيد شي حاجة ديالك هذا كيبقى الاختيار ديالك، يعني شي حاجة ما عجبتكش. اما هما مجهزين، يعني غير جيبي فراشك وسكني صافي. البنات، راه باقي البقع كيتبناو، لان هادو البنات ماشي مقاول واحد، هادو كل مقاول شاري منهم جوج بقع، ثلاثة بقع، اربعة بقع، على حسب، كل ثلاثة اربعة الموبلات مولاهم واحد. مهم البلاصة زوينة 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 بزاف، انا عجباني. نقول لكم انا ساكنة فيها من شحال هادي، انا عارفه هاد البلاصة هادي راها نقيه، وحتى الشارع اللي كان اللي كيطلعوا عليه، يعني جوج الشوارع كيطلعوا من الشارع التجزئة مسيره الحسنيه، وكيطلعوا الشارع الجديد اللي طلعت ال marché الولفه، كتجيني شان حتى الحاج فاتح. المهم بلاصة نقية هذا المهم البنات، وحتى الناس اللي عايشوا هنايا طبيعة الحال غيكونوا الناس حتى هما زعما راقيين وما فيهمش المشاكل على ما اظن. المهم كيقول لك اختار الجار قبل الدار. المهم البلاصة زوينه، هادشي اللي نقدر نقول لكم البنات. بالنسبة لهاد الديور هادو قلت لكم راه قرابين لليمون وقرابين الكلية ديال الطب ديال محمد السادس، اللي حدا الشيخ زايد، يعني محسوبة على الشيخ زايد. زوينة زوين هذيك البلاصة ونقيه، وانا قلت لكم البنات نقية بزاف بزاف بزاف. انا حاولت ما امكن اني نصوركم ارقام تليفونات، واللي باغي يسولهم يتصل بهم ويسولهم، هما بالضبط يعطيكم الموقع في جو بالضبط، يعني اختار مني انا. عندهم حتى البنات عندهم الكراجات، تعمدت انني نصوركم هذا الكراج، كان واحد السيد جاز وباقي كيتسد راسو. هادو باقي كيتبناو البنات. المهم نتوما البنات شوفوا الارقام وعرفوا بان كاين واحد ال zéro هذاك 06 عاد 61، لان كان ديك الموتور تما وما عنديش كيفاش نقربوا. صافي البنات، بقاو تشوفوا في هاد البلاصه، عملتكم دوره جولة كبيره، وكان واحد الريح ما نعاود لكمش البنات، ولكن قلت نصور لكم مادام جاتني فرصه. كنت باش نمشي نتقدم مرجان، وقلت علاش لا ما نصورش البنات. انا كنت شحال هادي كندوز من الشارع الكبير اللي الشارع الطوموبيلات الكبار، ولكن هاد ملي تحلوا هاد الشوارع هادو ديال الديور جاو كيجوني ساهلين وقرابين المارجان ماركت. ودابا حاليا الشارع الكبير فيه غير صداع، يعني الطوموبيلات. من الاحسن يكونوا الشوارع هكا ماشي كوازين بزاف، يعني كيجوزوا الطوموبيلات هاد المجمع هذا ولا ماشي الشارع الكبير. الشارع الكبير فيه غير صداع والغبره. البنات هنا قلت من الشارع، قلت لكم الشارع ديال جهة تجزئه مسيره حسنيه، وخرجت في هذا الشارع هذا. سمحوا لي ما عرفتش انا اسم هاد الشوارع هادو، ولكن انتم بدكم اللي اتصلوا بهم هما يقول لكم الشارع شنو سميتو. المهم هاد البلاصة هادي، هاد الموقع هذا، صراحة الله المفروض انه كان يتبنى شحال هادي، ولكن ما عرفتش علاش ما تبناش شحال هادي، لان هذا الموقع هذا صعيب باش تجبروا في هاد اللحظات هاد، زعما في هاد السنوات هادي، لان كيكونوا اغلبية الولفه كتكون كلها عمرات، بقى فيها غير هاد البلاصة هادي. هاد البلاصة هادي كنا كنطلوا عليها، يعني بقات انا بدي تفاجات ان كيفاش بقات هاد البلاصة هي اللي بقات خاوية في الولفه. يعني دابا بغيتي تشري الدار خصك ضروري تبعد، تطلع اما من الجهة ديال الرحمة، اما تمشي للجهة ديال المهم ديك الجهة ديال ازبان الفوق، فهمتي؟ يعني بحال طبعا كاليفورنيا، يعني هذوك المواقع كيكونوا غاليين بزاف. وبالنسبة للرحمة حتى هما يعني جات في هذوك اللي بقاو فيهم المباني، اما هذه زعما هذا بقات غير همزه كتجيني انا، والله اعلم. المهم هذا الموقع هذا راهو زوين، يعني في وسط كازا قريب المدينة البيضاء هذيك اللي كتسمى جديدة اللي فيها اريا مول، راه قريب ليلة. والله البنات انا ساعة ساعة ملي كنبغي نعمل la marche كنمشي على رجلي الاريا مول، وخصوصا دابا يحلوا واحد الطريق من الجهة ديال الفردوس غتجي قريبه بزاف. المهم الانسان اللي كيبغي يعمل la marche. وبالنسبة للطوموبيل دقيقة نتينا تما وقريب ن parc، ال parc كبير انفا بارك حتى هو قريب ليلو، يعني ما بعيدش، ماشي نقول لك قريب يعني ها هو في نفس الزنقة، لا غير هو زعما في نفس، يعني في نفس البلاصة، يعني جا محسوب بحال محسوب على الولفه. وهذاك الموقع ديال اريامول حتى هو فيه البني، ولكن هذوك المباني شوية غاليين بزاف على هنايا، ورغم انهم قرابين بعضهم حتى هما زوينين، زعما اللي عنده الامكانيات تما زوين، وكل واحد يمشي على جهدو والله يسهل على الجميع. المهم هو الهنا والتيسير والسعادة، هذاك هو اهم حاجة، والصحة اهم حاجة هي الصحة البنات. المهم انا صورتكم هاد البلاصة هادي هنايا، اللي بغيتو كاين مطاعم، كاين حلاقه العيالات د الرجالة، قريب الحمام، الحمام التركي، كلشي كاين هنايا، الريستورات قلت لكم البنات هما المطاعم. المهم كافيات، باتيسريات واعرين، زعما ماشي pâtisserie عادية البنات، pâtisserie اللي زوينين. هنا واحد pâtisserie عاد حال جديد، وباقي يزيدوا يحلوا باتيسريات اخرين حتى هما زوينين. وبالنسبة لل marché، راه ال marché ديال الولفه قريب عليك، تقدر تمشي له على رجلك، مثلا بغيتي تمشي بالطوموبيل تمشي له على رجلياتك، قريب عليك بزاف. هاد الشارع هذا كتمشي نيشه حتى كتلقى marché ديال الولفه. صافي البنات، دابا رجعت للشارع اللي انا كنسكن فيه، عملت دوره. مع السلامة الى الفيديو القادم ان شاء الله. كنتمنى الفيديو ديما يكون نال الاعجاب ديالكم.